اصلا ليه بدي احط concealer؟ لازم احط. يلا بنحط طقطقة، يا رب ما يصير اسوأ. بتعرفوا انه التعديل الميك اب هو اسوأ من انه نحطه من اول وجديد. ابيض، والجينز هيك فيه touch of metallic، و shoes فوشيا. ال Fenty Beauty والله بتحسوني اللي نسبة منها من الارباح تبعهم. هذا الرقم تحديدا رهيبة رهيبة. shade اسمه Heart 3، في الوان حمراء هي اللي بتلبق لي. انه انا مو جاي بالي اروح، بس يعني هيك حاسه صار زمان ما رحت events فلازم اروح، عشان هيك قاعدة عم بتسلى معكم مشان ضيع الوقت وخلص وروح. بتعرفوا لما تشتروا شيء كثير غريب، يعني ما بعرف كيف كنت مقتنعة فيه، بدي قاعدة أورجيكم. كل مرة بحطهم وبقيمهم، يعني هن والله حلوين بس too much، يعني بدهم جرأة، يعني بدهم event، يعني فيني البسهم اليوم بس ما بعرف. هيك احسن، كتير احسن. مشان شو هلا بتقولوا لي وينهم هن اصلا؟ ضبيتهم. هلا بتقولوا لي تريد ستي هيك، ما بظن تريد ستكم فيها نجمة. طبعا فالنتينو.